لا ابني هذا مانو جحش، مانو حمار، مانو جمل. لما كان عمره سنة، سنة ونص كمان كان هيك. دير بالك هذا لا تقعدوا فوق، حرام بتكسروا ايديه. والله بيعملوها. انا اولادي كثير كثير رايقين بيعملوها. يا خيي ها؟ هذيك المرة مريم شايفة الطابة بتشلفها علي. ايه طابة صغيرة، ما رجع دخل تحت، بده يقعد على رواق، ما عمل زاوية بالبيت هيك يقعد. تقعد فوق. ايه افتحوا خليه. روكسي طلعوا ليه؟ وين دخلت تحت التخت؟ لك وين دحشت راسك انت؟ اطلع. عملوا بصك. اطلع، تعال هون، اطلع يلا اطلع. يا خيي ما عمل زاوية بالبيت هيك يقعد. الصبح الصبح شربت القهوة، wow، نحط لهم story. عم يرقص روكسي. ايه بيوقف على اجرتين وبيعمل هيك. طالع من البيت. شوف.